انت حضرتك مسيحي لو مسلم؟ انا مسلم، بس شفت اللي من شفت من المسيح، ما شفت من المسلمين. وضح لي اكثر. وضح لك اكثر. بتفوت على الكنيسة او بتفوت على دارة العبادة من المسيحيين، بتلاقي حتى باللطافة وبكل شيء بيتعاملوا معك كإنسان. فتت على الجوامع وصليت وعملت كل شيء، بس بالأخيرة وصلت على شيء أطلع من دين الإسلام. وصلت عليها لأطلع من دين الإسلام، أترك دين الإسلام، لأن الرب بيقول لك سامح، بس أنا ما شفت بالإسلام يقول سامح، يقول العين والعين والسن والسن والأظلم باطل. من أجل هيك تركت دين الإسلام. المسيح بيقول لك سامح، الرب بيقول لك سامح، كأنك إنسان سامح. وشكرا لك. شكرا لك. شكرا.